مشتاقون. قصيدة جديدة ومنشور جديد، نسمع سوية. البس ما يعجبك واترك الناس، البس ما يعجبك واترك الناس، وعيش راحتك بيهم لا تهتم. هاي الناس عندها لسان من نار، اليابس ويا الاخضر كل شي تلهم. ما يرضون عنك لون بتصير، لو زندك تشعل بليل اظلم. يردونك مطر غايتهم تطيح، ويردونك عطر ويموتك الشم. ما يتصير ويقولون يا لون، وتندم لو كنت من بير زمزم. تناقض ناسك يخليك محتار، حكيهم والمواقف كأنها طلسم. من تتواضع لهم ما يقدروك، ومن تجرحهم يسموك بلسم. زين تسوي تطلع تالي مو زين، ياهو تسوى زين وما تندم. طيب صير تلقى الوادم سنون، ونفس الطيبة هاي البيها تندم. وحدك عيش نجمة وبالسما تبات، بس الما تلوح الناس يسلم، بس الما تلوح الناس يسلم. أتمنى تعجبكم عيوني. أخوكم شاهين، في أمان الله.